كوكو، سلام البنات. المهم كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. هذا الفيديو ديال اليوم غادي يكون فيديو ماشي كيف العاده، ما غاديش يكون فيديو طويل ولا روتين ولا حتى شي حاجه. غادي نبارطاجي معكم فيه ان شاء الله غير واحد لو برودوي qui m'a longtemps intéressé ou le produit c'est هاد لا واتش ديال هواوي اللي ديجا كنت شفتها et j'avais vu des avis positifs على هاد لا مونطر هادي. دونك دوكو راجلي بيسك كان عرفني غادي نقدر ندوز ناخذها انا بوقت كل مومون، جابها معاه اليوم. Voilà, قلت علاش لا، ça peut être intéressant de partager également avec vous les options اللي فيها ou voilà على ما تيبان لي هنايا. دونك سي اون watch qui peut marcher avec n'importe quel équipement، اي تليفون، سواء يكون عندك سامسونج، يكون عندك هواوي، يكون عندك ابل، peu importe, ça peut marcher. Donc il y a l'application qui va avec qui permet aux gens انهم يتكونيكتاو مع n'importe quel équipement. الحاجه الاخرى اللي كتبان لي هنايا البنات كي انتريسانت في لاغيير ديال لو باكاجينغ كيف ما كتشوفوا معايا هنا، سي كو سي ان واتربروف. دونك فوالا هي لا ريزيستانس ديال الماء، تقدر تعوم بها، تقدر دير بها اي حاجه. دونك بحال هاد لي زيكيبمون هادو ديجا انا جربت دي بتيت مونطر كي بيرمي d'avoir le rythme cardiaque، انها تكون كونيكتي تو سكي ورك اوت اكتيفيتي سبورتيف الى اخره. مي هادي جو لافي فيو مي فوالا ما كنتش زعمت نشريها. دونك هو داز خداها وغادي نحلها معكم كوم سا نحاولوا نعرفوها دو بلو بري ونشوفوا كيفاش دايره من الداخل. Déjà, je pense que rapport qualité-prix غنشوفوا كيفاش دايره. تنظن ان الثمن ديالها يتا à peu près 2000 dirhams. Donc il était à peu près 2000 dirhams. ما عنديش بلوس دو ديتاي، ما كنظن انها الثمن ديالها كان 1000 درهم. il a pas envie de se laver. Donc البنات كيف ما قلت لكم غنحلوها جميع ونشوفوا. en tout cas vu le prix تنظن انه ça vaut la peine de l'essayer. على اي حال هو جابها باش انا ندير ان تيست ديالها ونشوف واش براتيك ولا لا. مي صراحه vu le prix ça vaut largement la peine بحال هذا البرودوي هذا واننا نجربوه. دونك جافي فيو ايغالمون دي فيديو اللي دواو على هاد لا واتش هواوي وكيدان دي تيموناج انتريسون. دونك فوالا لو باكاجين البنات داير بحال هكا، كتحليه كتلقاي فيه لا مونطر ديالك. elle est comme ceci à l'intérieur. Franchement elle est hyper jolie. Moi je la trouve en tout cas jolie, le bracelet, la couleur. Ouais, c'est d'ailleurs ma couleur préférée. Donc البنات اللي تيعرفوني مزيان عارفين انه c'est ma couleur préférée. Donc راجلي il a pas loupé حتى هويا le choix de couleur. J'adore vraiment. Donc elle se marie très très bien avec beaucoup de choses. Le bracelet il a l'air sympathique et résistant. صراحة البنات لو براسلي ديالها انا نقرب لكم راه هو تيبان ريزيستون، تيبان يعني غليظ ماشي رقيق بزاف. دونك هذا هو الشكل ديالها. عندنا هنايا في الانتيريور ديالها لي كابتور بحال نيمبورط كيل مونطر، وعندنا لا بارتي ديال لو شارجور هي باينه هنا بحال كاع لي مونطر، يعني ما كاينش شي ديفيرونس كبيره. وعندنا اي ميسومبل لا بلاص هنايا ديال لا كارت ميموار ديالها. دونك غنحاول نشعلها معكم. دونك فوالا فاش كتشعل ça donne ça.
دونك عندنا هنايا لي لونغ، عندنا انجلي اسبانيول ماشان، il faut choisir la langue. دونك عندنا هنايا لو فرونسي اوب، دونك غادي نختار هنايا لو فرونسي اوب. دونك كيف ما كتشوفوا معايا هنا association veuillez télécharger Huawei Santé depuis App Gallery ou un autre magasin d'applications puis ajouter cet appareil Huawei Watch Fit C29. Donc l'appareil s'appelle Huawei Watch C29 Fit C29. Donc عندنا هنايا لي لونغ، دونك عندنا هنايا لي لونغ والى اخره. على اي حال البنات غادي نختار كذلك هنايا فرونسي. دونك هذه هي لا مونطر ديالنا، الي توت بيتيت. عندنا كذلك في لو باكاجينغ هنا كتحلو هكا لي كوم سوسي. عندنا هنا دو زومبالاج. الاول كنلقاو فيه هنايا هاد لو مانيوال ديال الاستعمال ديالو. دونك كاين لو مانيوال يمي سامبل بلغات متعدده. لو كوتي الاخر كنلقاو فيه هنايا لو شارجور ديال لا واتش ني كوم سوسي، لو بتي شارجور. و دونك تنظن هذا مكان بالنسبه لو باكي. دونك هادشي اللي عندنا فيه. هذا الشارجور ديالو راه تيمشي يو اس بي، تيمشي مع اي حاجه. دونك الي كوم سوسي. دونك راه ساهل الاستعمال بحال كاع لي زوط شارجور ديال هذا النوع ديال المكنسه البنات. سكي مي سومبل ان بتي بو بيزار سي كو ما معاهش الراس ديال الشارجور. على اي حال هاد اليو اس بي يقدر يتيليشارج تركبيه في اي حاجه وتشارجي به. دونك وانا دابا غادي نحاول نتيليشارجي لابليكاسيون في التليفون ونكمل معكم لي زوبسيون اللي فيها دو بلو بري. المهم خليكم معايا حتى لاخر الفيديو. غادي نتيليشارجي ديجا لابليكاسيون سور مون تليفون وناسوسيي هاد الساعه هادي بلابليكاسيون، وديك الساعه نوريكم لي زوبسيون اللي غادي يكونوا ديسبونيبل. دونك المهم البنات اللي بغيت نوريكم هي بالنسبه اللي خداو هاد لا واتش هادي وتيكون عندهم ان تليفون هواوي، فراه ما غاديش يحتاجوا يتيليشارجيو لابليكاسيون. دونك عندنا ديجا لابليكاسيون اللي كتكون هنايا في التليفون سونتي. دونك كنجيو غير كنبركو عليها وكيعطيوك هنايا اسوسي باش تاسوسي داك لا مونطر مع التليفون. دونك كتبع لي زيتاب. فهنايا غادي ندير سويفون وهنايا غادي ندير اكسبتي، وكتكون المكنه ديالي تاسوسيات مع هاد لابليكاسيون اللي عندنا في التليفون. دونك دوكو هنايا te permet d'avoir par exemple le nombre de pas. دونك سي لي تروك اوردينير اللي كنقدروا نلقاوهم في اي ساعه اخرى اللي ديال فيتنس. دونك عندنا هنا لو نومبر دو با، عندنا كذلك ليستوريك مثلا ديال ليكزارسيس اللي غادي ديري، عندنا كنلقاو لو ريتم كاردياك الا بغينا نديرو ليه لو كالكول ديالو. كنلقاو كذلك لو سومي
الا بغيتي تكوني تعرفي مع اش من وقيته كتنعسي تقريبا، مع اش من وقيته كتفيقي، لو بوا ديالك، لي زيكزارسيس ايغالمون كتعبر لك كذلك شحال ديال الماء كتكوني كونسوميتي. من هاد لي دوني هادو خصكم تكونوا عارفين انكم راه نتوما اللي كتضيفوهم او فوغ ميزور، نتوما اللي كتضيفوهم. كنلقاو كذلك في لا ديستانس توتال ديال لي كورس. داكوغ، فهنايا هذا سا سي انتريسون، هاد لا بارتي هادي الي ان تي بو انتريسونط، حيت كتعطينا هنايا ليكزارسيس اللي غديري ولا ديستانس اللي مثلا غادي تقطعيها، وكذلك كتعطينا بلا كارت جيوغرافيك. دونك سا نو بيرمي دافوار لا بوزيسيون جيوغرافيك فين كتكوني، ولا فين درتي مثلا داك لا مارش، ولا فين درتي ليكزارسيس. فهادي il me semble كأنها une option de plus. عندنا كذلك كتعطيك لا ديستانس توتال. المهم راه كاين بزاف ديال الحويجات. على اي حال لو بوت ديال هاد لا فيديو هادي ديال اليوم البنات هو انه غنجرب هاد المكانه هادي ونشوفوا اكل بوين الي براتيك، باش كتعرفي بزاف ديال المعلومات كونسيرنون الفيتنس اللي كديري ولا لاكتيفيتي كاردياك ديالك ولا سبورتيف اللي كديري في النهار. ومن بعد غادي نقدر نعاود نجي لكم بفيديو واحده اخرى اللي غادي تكون ريفيو على هاد المكنه هادي، واش لي بيرفورمانس ديالها و لي زوبسيون اللي فيها مزيانين ولا لا. باغ كونطخ لا جاريف با association mais ça me donne rien de plus quoi. Langue français. غنجرب واحد الحاجه نشوف واش ajouter l'appareil bracelet connecté. دونك انا غادي نحاول نكونيكتي البراسلي ديالي لانه مازال ما تكونيكتاش. هنايا جو فيان دو لونسي باش انه يتكونيكتا. دونك لابليكاسيون راه كدير لا ميزاجور، ومن بعد غادي نشوفوا كومون سا مارش بور لو ريست. دونك المهم هنايا راه لقى لاباغاي. دونك انا غادي ندير لها هنايا اوتوريزي. ف الساعه كتسمى نعاود نذكركم هواوي واتش فيت سي 29. فانا غادي ندير لها اوتوريزي، وها هي دابا غدير لاسوسياسيون اون كور. دونك لا مونطر الي اسوسي، ها هي كيف ما كتوريها لينا هنا الي اسوسي او تليفون. دونك غادي نفاليدي بهاد لو بوطون. كتعطينا هنايا لا مونطر، كتعطينا كذلك لو ريتم كاردياك. دونك انا لو ريتم كاردياك اكطوالمون عندي 86 دقه في الساعه، في الدقيقه بليتو شمن في الساعه. كون كانت في الساعه كراني معنيتها ميته من زمان. دونك عندنا كذلك لو ستريس، كتعبر لك لو ستريس. اكتيفي لي تيست دو ستريس اوتوماتيك دون لابليكاسيون سونتي. دونك كاينه امكانيه كذلك انكم ديروا ان تيست دو ستريس في لابليكاسيون في التليفون. راه كيكون عندكم هاد لي زوبسيون هادي كاملين الا كنتو بغيتو تاكتيفيوها، فكتختاروا شنو اللي نتوما باغيين تختاروا كوم اوبسيون باش كيبقى يعطيوها لكم في لافيشاج ديال الساعه في لافيشاج اللي كيكون في الفوق. تيعطيكم لي زوبسيون اللي نتوما كتكونوا اكتيفيتو انها بغيتو تشوفوها. على اي حال غادي نرجع لكم بلوس دو ديتاي من بعد ملي غادي نتيستي كاع هاد لي زوبسيون هادي. غنرجع لكم بلي ديتاي ديالها. عندنا كذلك كتعطينا الدرجات ديال الحراره ديال لا بياس ولا داك البلاصه اللي انت فيها. فعندي انا 17 درجه هنايا 17. كتعطيك كذلك فيها الموسيقى
الا بغيتي تخدمي الموسيقى ديال التليفون ولا ديال شي حاجه كومونسي à écouter de la musique sur votre téléphone. دونك الا كنتي باغا تسنتي الموسيقى فعندنا لوبسيون ديال الموسيقى والى اخره. لو نومبر دي با اي تو سكي فافيك. على اي حال البنات هاد الساعه هذه غادي نجربها وغنرجع لكم غنرجع لكم فيديو واحده اخرى غتكون قصيره اللي غادي نعطيكم فيها غير شنو الراي ديالي فيها، واش صافو لا بين دو لاشتي ولا لا. على اي حال كيف ما قلت لكم فيو لو بري ديالها جو بونس كو صافو لارجومون لا بين فيو لي زوبسيون اللي انا شفت غير هكايا دو لوين صافو لارجومون لا بين انا الواحد يشريها ويجربها. انا غنعاود نقرب لكم من الساعه باش تشوفوا لو تروك دو بلو بري. دونك هادشي اللي عندنا فيها هنايا باغ اكزومبل لو ريتم كاردياك كتعبر لك هنايا لو ريتم كاردياك ديالك، كتعطينا كذلك لو ستريس بالنسبه اللي باغيين اكتيفيو هاد لوبسيون هادي ديال لو ستريس باش يشوفوا واش يستريس ولا لا. وعندنا كذلك درجه ديال الحراره، عندنا كذلك الموسيقى كيف ما قلت لكم، لو نومبر دو با كتبقى تعبر لكم شحال تمشيتو في النهار، كتعبر لكم كذلك جو بونس الوقت ديال لاكتيفيتي راه هو باين عندنا هنايا لتحت لو طون دو لاكتيفيتي، وكذلك لو طون ديال ليكزارسيس. الا كنتو غديروا مثلا ان اكزارسيس تقدروا تاكتيفيو بانكم راه غتبداو واحد الحصه ديال ليكزارسيس وكتقول لكم هي شحال درتو تقريبا في الوقت ديال ليكزارسيس. دونك هذا ما كان بالنسبه لهاد الساعه هذه. في لونسومبل راه بانت ليا زوينه. لو براسليك دالك يلي با مال، يلي سوليد عريض ماشي رقيق بزاف، ماشي شي براسلي اللي غادي يقدر يتقطع دغيا ولا يتهرس دغيا. وبالنسبه للماء تيقولوا بانها ووتر بروف ريزيستانت للماء، فغادي ندوش فيها وغادي نرد عليكم كذلك الاخبار بالنسبه للريزيستانس ديال الماء الى اخره. وهذا ما كان بالنسبه للفيديو ديال اليوم. كنتمنى انه يكون عجبكم وان هاد لا بيتيت مونطر اللي بارطاجيت معكم اليوم تكون عجبتكم، وان البنات كي يزيد على اشتي جو بونس كو سافو لارجومون لا بين دو سون بري كي رابور كاليتي بري. دونك سافو لارجومون لا بين دو لا بروندر اي لا تيستي، علاش لا. و فوالا دونك سيتي تو بور لا فيديو دوجوردي. كنت باغا غير نبارطاجي معكم هاد لو بتي تروك كو جي روسو اليوم. وكنقول لكم اللي اول مره كتشوف فيديو من الفيديوهات ديالي فما تنساش تشارك في القناه الا كان جيده اول مره كتشوف فيديو من الفيديوهات ديالي. وما تنساوش كذلك تخليو ان بتي بوس بلو en bas de cette vidéo si vous avez liké, وكذلك un dislike si vous n'aimez pas la vidéo d'aujourd'hui, pourquoi pas. Et également, n'hésitez pas à activer la petite cloche histoire de recevoir tout ce que je partage de nouveau avec vous. Et je vous dis à très bientôt dans une nouvelle vidéo. Gros bisous, bye.